بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم واقية كواقية الوليد يا حنان يا منان يا حل المشكلات رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم واقية كواقية الوليد يا حنان يا منان يا حل المشكلات رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا
بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم واقية كواقية الوليد يا حنان يا منان يا حل المشكلات رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم واقية كواقية الوليد يا حنان يا منان يا حل المشكلات رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلاً